السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده واللي هي بسكوي اوريو. البسكوي معشوق الصغار والكبار، كيجي رائع كيجي لذيذ، يعني بطريقه اللي سهله جدا وكتعطينا نتيجه رائعه. وكما كتشوفوا ان هذا البسكوي انا ديجا محضراه يعني من وصفاتي القديمه على الموقع، يعني حضرتها في 2015 وكانت لقات واحد النجاح وجربوها يعني المتتبعات في الصفحه وفي الموقع كانت عجبتهم بزاف. ودابا حاولت انني نصورها لكم فيديو، فخليكم معايا غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. اول شيء كنعتذر انه الشمس، يعني من بعد عاد شفت الفيديو ان الشمس ضاربه كما كتشوفوا في المكونات فكتعكس الضوء ديالها. كنحتاجوا 230 غرام ديال الزبده اللي تكون بحراره المطبخ، كنحتاجوا 180 غرام ديال السكر الاسمر اولا الكاسونات، كنحتاجوا فيه 180 غرام، 100 غرام ديال اللوز اخضر، كنحتاجوا 80 غرام ديال بودره الكاكاو، كاكاو المر، وكنحتاجوا معلقه صغيره ديال نكهه الشوكولا اللي هي هذه كما كتشوفوا، وكنحتاجوا ايضا معلقه صغيره ديال نكهه الفانيلا كما يمكن لنا اننا نعوضوها بسكر فانيلا، كنحتاجوا الملح، وكنحتاجوا الدقيق فتقريبا كياخذ لنا بين 350 حتى 400 غرام. اول شيء غادي نطحنوا اللوز ديالنا مزيان، ثم كناخذ اناء كنوضع فيه الزبده وكنضيف ليها السكر الاسمر اولا الكاسونات وكنخلطو مزيان، كنضيفو نكهه الفانيلا ونكهه الشوكولا، ثم كنضيف بودره ديال اللوز اللي حنا طحناها، فكنحاولوا اننا نطحنوها مزيان يعني كنيلوها، كنخلطوا هاد اللوز مع الزبده والسكر، ثم كنضيفو في الاخير الكاكاو، كنضيفو الدقيق ورشه ديال الملح. فهنا من الافضل اننا نغربلوهم. بالنسبه للدقيق فكنبدا نضيفو تدريجيا حتى كيتجمع لينا الخليط. كما كتشوفوا هنا بعد ما كيتجمع لينا الخليط ديالنا فكنلفوه في بلاستيك غذائي وكنوضعوه في الثلاجه. الافضل اننا نخليوه ليله كامله، يعني كتوجدوا هذا الخليط ديالكم في العشيه اولا في الليل كما كتشوفوا، يعني كتكونوا موجدين المكونات كتجمعوها في الليل وكتوضعوها في الثلاجه، يعني الصباح عاد كتحضروا البسكويت ديالكم. بعد ما كنخرجوا العجين ديالنا من الثلاجه كنخليوه شويه كيطلق لانه الزبده كتكون قصاحت، وكنبداو نطلقوه بين جوج بلاستيكات، طبعا بلاستيك غذائي، كنطلقوا العجين ديالنا. القطاعات باش غادي نقطع فكما كتشوفوا هذه اللي غنقطع الدائره الكبيره، وهذه فقط غادي نعطيها واحد، يعني غير ما غاديش نقطع، غير كنضغط باش كتعطينا داك الموتيف ديالها في الصابلي غتشوفوه من بعد اولا في البسكوي ديالنا. فهنا الحجم اللي بغيتو كتقطعوا به، يعني القطاعه اللي بغيتو. وهنا كما كنعرفوا ان البسكوي اوريو كيكون فيه يعني الاسم مكتوب في الوسط، انا هنا اختاريت انني نكتب فيه الاسماء ديال وليداتي زياد ونضال، يعني هادو من بين الافكار اللي ديروها لوليداتكم، تكتبوا الاسماء ديالهم باش تشجعوهم انهم ياكلوا هاد البسكوي ديال الدار. كما كتشوفوا هنا كنطلقوا العجين ديالنا رقيق لانه غادي نلصقوا. كما كنعرفوا البسكوي اوريو كتكون لاصقه وحده مع وحده، كنقطع بالقطاعه وكناخذ القطاعه اللي صغيره كما كتشوفوا وغير كنضغط شويه فقط باش تعطيني واحد الموتيف في الوسط. اولا الا كانوا عندكم يعني مراشم اللي فيهم دي موتيف ممكن تطبعوا بهم لهذا الشكل. وغادي نجيب هاد لو تروك اولا هاد الاداه ديال الحروف اللي انا كاتبه فيها الاسم، وكنضغط وسط الدائره الثانيه كما كتشوفوا كتعطيني الاسم، وكنحصل على البسكويت ديالي بهذا الشكل. كنهزو وكنوضعو في الانيه ديال الفرن. ايضا هنا الا بغيتو تضيفوا يعني في التزيين، فكما كنعرفوا اوريو انه كيكونوا فيه شريطات، فخديت هاد الاقلام الخاصه بالعجين ديال السكر كما كتشوفوا كتعطيني ديك الخطوط، وكنبدا نضغط يعني فقط اضافه في التزيين، كيبقى لكم الاختيار وبلي متوفر عندكم. كندخلوا البسكويت ديالنا الفرن، فهنا الفرن اللي كيكونوا مسخنينه على درجه 170 درجه، كندخلوه واحد 20 دقيقه يعني كيبان لكم البسكويت انه طايب. وندوزو باش نحضروا الحشوه ديال البسكويت ديالنا. غادي نحضروا هذا السيرو اللي غنحتاجوه في الحشوه، فوضعت هنا كاس ديال السكر سنيده مع قطعه ديال الحامض ونفس الكاس، يعني عبرت كاس لاروب ديال الماء، يعني 3 ديال الارباع. غادي نضيفو على السكر وغنوضعو على النار وكنخليه كيغلى مزيان حتى كنحصل على سيرو.
اذا بعد ما حضرنا السيرو كما كتشوفوا فكيتقال، كنحتاج هنا 200 غرام ديال لاباط داموند اولا عجين اللوز. فهنا انا خديتها واجده، ممكن تحضروها في البيت، الوصفه متوفره عندي في الموقع وان شاء الله ننزلها لكم في القناه. وكنحتاجوا 100 غرام ديال الشوكولا ابيض نوع جيد، يعني شوكولا غيش اللي كندوبو في حمام مائي. كناخذ تقريبا واحد 4 حتى 5 المعالق من السيرو اللي حضرت، وكنضيفو على العجين ديال اللوز وكنخلط مزيان كما كتشوفوا على هذا الشكل. كنضيفوا ايضا نص معلقه صغيره ديال نكهه الفانيلا، ما ذكرتهاش لكم في المقادير، فكنضيفوها لهذا الخليط ديال اللوز. بعد ما كنخلطوه مزيان كنضيفوا ليه الشوكولا اللي ذوبنا وكنخلطو مزيان حتى كنحصلوا على عجين ديال اللوز بالشوكولا. كنطلقوا العجين ديالنا بين جوج بلاستيكات غذائيه على هذا الشكل، وكنقطعوا دوائر بنفس القطعه اللي قطعنا بها الصابلي. وكناخذوا قطعه ديال الصابلي اللي كنوضعوا عليها هذه القطعه ديال العجين ديال اللوز بالشوكولا كما كتشوفوا على هذا الشكل. حنا مقطعين بنفس القطعه يعني كيجيو بنفس المقاس، وكنوضعوا عليها القطعه الثانيه ديال البسكويت ديالنا. كنحاولوا نضغطوا غير بشويه، يعني ما نضغطوش باش ما تهرش لينا الصابلي، وكنحصلوا على البسكوي اوريو ديالنا اللي حضرناه في البيت بطريقه رائعه وكيجي لذيذ. فالا بغيتوا تحصلوا على البسكوي اوريو اللي كيكون مغلف بالشوكولا، فقط ما عليكم يعني من بعد ما توصلوا هذه المرحله غادي تذوبوا الشوكولا اسود او الشوكولا ابيض كيبقى لكم اختيار، وكتغطسوا القطع ديال البسكويت ديالكم في الشوكولا، كتخليوها حتى كتبرد مزيان وكتقدموها. وصفه اللي رائعه جدا كتجي لذيذه. ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال البسكويت ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال البسكويت ديالنا كما كتشوفوا فكيجي على هذا الشكل، كيجي رائع جدا ولذيذ، وايضا كيجي مقرمش. وصفه اللي محضره في البيت، يعني ممكن نعطيوها لوليداتنا ياخذوها في الكوتي ديال المدرسه او في الفطور ديال الصباح. وصفه اللي ناجحه جدا، فنتمنى انكم تجربوها وتعجبكم. لا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnida.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيبات اومنيدا سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما بصحه وراحه.